كاين شي واحد دخل الطابق التاسع وخرج كيف ما دخل، وهذا الشيء ايوب غادي يكتشفه اليوم. كان باغي يعرف الحقيقه، ولكن كاينين شي اسرار خاصها تبقى مدفونه. المرايه ما كانش مجرد زجاج، كانت بوابه، وايوب حرك شي حاجه ما كانش خاصو يحركها. دابا ما بقى قدامه حتى طريق للرجوع، وهذا الشيء اللي وقع ليه غادي يخليكم تحبسوا الانفاس ديالكم. مرحبا بكم في القناة ديالي. هاد القناة مختصة بتقديم محتوى رعب او لا قصص مرعبة واقعية او لا مستوحاة من الواقع. الا كنتي مهتم بحال هاد النوع ديال القصص فما تنساش تشترك معنا في القناة وتفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد، وما تنساش تحط لايك الى عجبك الفيديو. ودابا يلا هنبداو. الشمس بدات كتشرق والمدينة بدات كتحرك، وايوب رجع للدار ديالو. مو مني شافته فرحات، ولكن شافت فيه شي حاجه غريبه وسولاتو: وليدي مالك؟ وجهك كيبان ماشي طبيعي، وعينيك كحلين بزاف. ايوب شاف فيها وابتسم، ولكن ابتسامه كانت بارده بلا احاسيس. ولكن الحقيقه مظلمه، هداك ماشي ايوب الحقيقي، هداك مول الظلام اللي لبس الجسد ديالو. واول حاجه دارها هو انه حل الكاميرا ديالو وشاف الفيديو اللي تسجل في الطابق الثامن. شاف كيفاش طعنوا ايوب الحقيقي، وكيفاش خرج منه داك الدخان الاسود، وكيفاش الروح ديالو تحبسات في المرايه وهو شد بلاصتو. ومن بعد بدا كيضحك وكيقول: داكشي اللي كنت كنتسناه من سنين هادي، دابا نقدر نكمل المهمة ديالي. رجع للتليفون ودخل الجروب ديال الاصدقاء ديال ايوب وقال لهم: واش مستعدين لمغامرة جديدة؟ كاينه بلاصه خطيره في الطابق الثامن وبغيتكم تجيو معايا. في السيمانه الاولى ملاحظات حاجه غريبه: ايوب ولا ما كينعش، كيجلس في الظلام، كيشوف في المرايه ساعات وساعات، وكيبدا يضحك غير بوحدو. الاكل ديالو نقص وبدا كيهدر غير راسو. واسوا حاجه ان مراته ساره بدات كتحس بالخطر معاه. واحد الليله سمعاتو كيغوت في النعاس، وملي قربات منه لقاتو جالس فوق الناموسيه، ولكن وجهه كان بلا ملامح. بني شافتو هكاك تصدمات وعيطات عليه. ايوب دار عندها بشويه وعينيه كانوا خاويين، وهمس بصوت قال لها: ما بقاش ايوب هنا، انا حاجة اخرى، وانتي غادي تكوني الثانية. صارت جمدت في بلاصتها، والعينين ديالها بقاو غير كيشوفوا فيه، والقلب ديالها بدا كيضرب بالزربه. الشخص اللي قدامها كيشبه الراجل ايوب، ولكن هاد الشيء ماشي بحاله. الوجه ديالو مظلم بحال شي ظل بلا تفاصيل، الصوت ديالو مشقق بحال جاي من شي بعد اخر، والاسوأ انه كان كيبان في المرايه وراه شي حاجه كتحرك بحال شي كائن كحل كيبان في الظل ديالو. ايوب اللي كان ماشي ايوب وانما مول الظلام بدا كيدوي معاها وكيقرب منها بشويه. انتي ماشي من حقك تهربي، كنتي اول وحدة خاصها تكون معايا حياتك كاملة. سارة فقدات السيطرة على راسها، خدات اي حاجة قدامها وبدات كتضربو بقوة ديالها، ولكن ايوب كيتحرك غير بشوية وكيشوف فيها بلا احساس، وبدا كيقول ليها: هادشي ما غاديش ينفعك، انا ماشي انسان باش تضربيني، انا كاين في كل بلاصة حتى في الاحلام ديالك. سارة جرات بأقصى سرعة، خرجت من الغرفة ديالها والقلب ديالها كيضرب بالجهد، ولكن فاش وصلت للباب ديال برا اليد ديالو طاحت فوق كتفها. يا قلت لك ما غاديش تهربي. ولكن في آخر لحظة التليفون ديالها بدا كيصوني. لقات باللي ياسين هو اللي كيصوني. ياسين كان في الفريق ديال ايوب في تصوير الفيديوهات في الاماكن المهجوره. بمجرد ما سمع ايوب داك الصوت ديال رن الهاتف تحرك بالزربه وطفى الضوء واختفى في الظلام ديال الغرفه بحال تبخر. ساره لقات الفرصه وحلات الباب وهربات للزنقه،
ولكن كانت عارفة هذه غير البداية. ملي خرجت سارة مشات عند ياسين اللي كاين باين عليه بلي حتى هو خايف، وقال لها سارة خاصنا نهضروا دابا، كاينه شي حاجه خطيره. كان عرف بلي ايوب تبدل، راه ولا شي حاجه اخرى. ياسين دخل البيسي ديالو وراها واحد الحاجه اللي كتجمد الدم. الفيديو ديال الطابق الثامن تبدل، ما بقاش نفس الفيديو اللي تصور، كانوا فيه لقطات جديده بحال شي واحد زاد مقاطع اخرى. وسط الفيديو بان ايوب اللي راه ماشي ايوب، كيشوف في الكاميرا وكيقول بواحد الصوت مشقق: شكرا ياسين، انت غادي تكون الجاي. والفيديو تسد بوحدو والشاشه كامله ولات كحله. سارة وياسين قرروا انهم يدوروا اخر محاوله باش ينقذوا ايوب، ولكن كان خاصهم يعرفوا السر الكبير. الكتاب اللي لقاوه وسط الفيديو في الطابق الثامن اللي فيه ديك الصفحة، ملي قلبوه لقاو فيه شي كلمات مكتوبة بواحد الدم جاف. القربان الأول يفتح الباب، ولكن القربان الأخير يسدو. فهموا باللي عندهم حل واحد، أنهم خاصهم يطلعوا للطابق التاسع، المكان اللي حتى مول الظلام ما باغيش يوصل ليه، المكان اللي قدا يسد اللعنة للأبد، ولكن فين؟ الطابق التاسع. رجعوا للبارتما المهجورة، ولكن ملي دخلوا كانت المفاجأة أن البناية أصلا عندها غير 8 ديال الطوابق، ولكن ملي ركبوا في لاسانسير بان فيه زر مكتوب عليه 9. شي حد أو شي حاجة حلت لهم الباب. ياسين ضغط على الزر والاسانسير بدا كيطلع بشويه، ولكن شي اصوات كانت كتسمع في الممرات، شي همسات ديال الناس كيبكي واصوات كتعوي بحال ديال الحيوانات. الباب تحل والمصيبه وقعات. وسط الظلام ديال الطابق التاسع كانت واحد المرايه كبيره، في الوسط ديالها كان ايوب الحقيقي محبوس. العينين ديالو كانت كتحرق بالالم، كان كيحاول يهضر ولكن الصوت ديالو ما كانش واضح، وكانت واحد اليد كحله شاداه كتمنعه من انه يهرب. ساره بدات كتبكي وكتقول: ايوب سمعناك، غادي نخرجوك. ولكن بشكل مفاجئ بان مول الظلام وراهم، كان طويل ووجهه خاوي، والصوت ديالو كان كيتردد في العقل، وكان كيقول: انا ما غاديش نخليه يرجع، انا صافي استوليت عليه، وانا محتاجكم تبقاو معايا حياتكم كامله. في ديك اللحظه الارض بدات كتهز والمرايه بدات كتشقق. واش غادي يقدروا يخرجوه ويخرجوا، ولا غادي يكونوا هما القربان الاخير؟ ولكن للاسف وقعت واحد الحاجه اللي غادي تصدمكم. في اخر لحظه ياسين بدا كيرجع اللور، واحد الابتسامه شريره باينه على وجهه، وكيقول: سمحي لي يا ساره، ولكن من الاول انا كنت معاهم. الخنجر اللي كان جايبو معاه خشاه في الكتف ديالها وقال ليها: انا اللي طلقت اللعنه، وانا اللي عطيتهم اصلا ايوب، ولكن ما كنتش عارف باللي انتيا كنتي غادي تحاولي توقفي في الطريق ديالنا. دابا خاصني نكمل المهمه. ساره طاحت الارض والدم كيسيل منها. ايوب في المرايه كان كيغوت، ولكن الصوت ديالو باقي مسدود. ياسين قرب من المرايه وهز يدو، ولكن فجأة سارة بالرغم من داك الألم اللي كتعاني منه خدات الخنجر وخشاتو في الأرض وسط ديك الدائرة السحرية. الأرض بدات كتشقق والمرايا تهرسات، مول الظلام بدا كيغوت وأيوب خرج من المراية، ولكن الحاجة الوحيدة اللي بقات في بلاصتو هي ياسين. العالم بدا كيدور، والصوت الاخر اللي سمعوه هو الصوت ديال مول الظلام كيغوت وكيقول: لا ما يمكنش، القربان تبدل. اللعنه تبدلات، ومن بلاصه ما يشدوا ايوب شدوا ياسين وجروه وسط ديك العتمه الابديه. الباب تسد والطابق التاسع تختفى.
أيوب لقى بلي الكاميرا كانت كتصور أي حاجة وقعات، وتما هز الكاميرا وقال هانا رجعت، ولكن الثمن كان غالي بزاف. سارة دارت المستحيل باش تعتقني، ولكن مازال ما متأكدينش واش فعلا تهنينا من مول الظلام ولا لا. من بعد حط الكاميرا وطفاها ومشى، ولكن في آخر ثانية في الفيديو الكاميرا كتشعل بوحدها، وسط الشاشة بان وجه ياسين ولكن بلا عينين، وقال أنا باقي هنا. كانت هذه هي النهاية ديال القصة ديالنا لليوم. كنتمنى تعجبكم، وإلا عجبتكم ما تنسوش تدعموني بزر لايك، ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله. سلام.